من طريق الطائي من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين
صدق الله العظيم.
القاضي على عبد المنعم على القاضي أبي بكر على أبي نصير على قالون على نافع المدني رحمهم الله تعالى. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.